جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. باري، عم فكر انه نطلع بالسيارة نعمل فتلة سوا. شو قلتي تروحي؟ شو؟ مثل المشاوير يلي كنا نروحها قبل الزواج. مالي مزاج على الطلعة. طيب جربي اطلعي، بوعدك انه تحبيها. قلت لك ما بدي، ما بدي اروح على محل. باري حبيبتي، آسف كتير، أنا بعرف إني يمكن جرحتك، بس صدقيني لهلأ ما بعرف كيف فقدت أعصابي وعملت هالشي معك. عصبت على باري حبيبتي، بترجاكي سامحيني هالمرة. أنا ما بقدر كمل حياتي وهالحمل عم يعذب لي ضميري. ما بعرف شو أعمل لحتى أرجع أشوف الابتسامة على وجهك من أول وجديد. مشان هيك أنا بترجاكي فكري بالقصة مرة تانية.